يا حمزة الزغير، رحمة الله عليك وعلى وقتك هذاك كان بي عبرة، على وقت الذي ممنوع تقرأ حسين، كنت قرآن تقرأ بأطيب النبرة، وقت حرقة ومصاب تحس صدق عاشور، وملامح للحزن موجودة وبكثرة، وقت بي تأمر بمعروف كل الناس وتنهي المنكر بكل زود وتنكره. هسه الناس تأمر ذمة بالمنكر وبالمعروف تنهي ولا ولد ذكره، وقت كلش رذيل وذلته بكل بيت، وجماله رضينا بذلة الغبرة، لأن آخر زمان ومتضح معلوم بقت آخر علامة الآية الكبرى. يا حمزة تحسر وقتك اللي راح، يا حمزة تحسر وقتك اللي راح، شي يرد المضى يا حمزة نتحسره. تعال اليوم حمزة وشوف شنو صار، دق اصبع لطمنا وزلم مبتشره. ما اقصد الكل، احكي البعض يا ناس، قصدي المرتعش باللطم بي طفره. تعال اللطم حمزة صار هز شتاف، ووجوه الزلم متكحلة وحمرة، لأن رادود هسه قبل مطرب كان ماخذ على العزف والرقص بيه شمرة، قبل كان اللطم بحرقه الدموع والرادود يبكي حسين على الفطرة. هسه الخصر يلعب والكتف وياه وهلاهل بالعزة وحبوبه بالطبرة وانواع الغنى، عفوا لطم سموه واحدهم استاذ بهالدبج خبرة. دقل الشور يعني الشور شنه الشور، دقل الشور يعني الشور شنه الشور، فرع من الغنى باللطم مبتكرة. اشتقل لله كنت الطم رقص مولاي وهز اشتاف ربي وضحكتي مكشرة. هي كان الموالي الطبع طبع القاع، اضحي بكل شي يكون الخاطر العترة. الطم للحسين بفكري وبروحي وتشق عيوني يكون دموعي من تحرة. هي كان الموالي وسيد الكرار وجازية الحسين بمحنته وصبره. هي كان الموالي المحترق عالدين كون بطه سلم وابصم العشرة، لأن هذا الحسين الدين والآيات ابن طه نبينا المصطفى بكبره، ابن حيدر علي التوراة والإنجيل قرآن الله حيدر صفحه وأقرأ. ابن الزهرة والله البيها سر مكنون، هذا الكون كله بأمرة الزهرة. نعم هذا الحسين الماكو مثل حسين، نعم هذا الحسين الماكو مثل حسين، بس ربك يعرف حسيننا يفسره، بس ربك يعرف حسيننا يفسره. طالب الصالح.